16/12/2012، سرية الهاون التابعة لكتيبة مهاجري الشام. ايش عم بصير بال تدك 120؟ مدفعية زرع بالهاون 82. تقصير 200. والهاون 120. الله أكبر والعزة لله. خلينا نجهز القذائف كلها. على اليمين ولا على اليسار؟ على ايش عم تسدد؟ مو على الشخص؟ بدون شخص، بدون شيء.